لو شخص بيتأخر عليك في الرد أو بيطنش رسايلك، هتعمل الخطة دي. لما يجي يكلمك أكيد انت بتبقى عارف ان نيته انه يتأخر عليك في الرد مرة تانية، فهتعمل ايه؟ هترد عليه بردود كلها إجابات مقفولة ما فيهاش أي أسئلة موجهة للشخص ده، فبالتالي مش هتديله فرصة الرد أصلا، فمش هيلاقي حاجة يتأخر عليها لأن مفيش كلام مفتوح. يعني مثلا لما يقولك عامل ايه فانت تقوله الحمد لله والله وانت عامل ايه، لا ما تسألهوش سؤال، لأن هنا جوابك بيحمل سؤال هو لسه هيرد عليه، فممكن تديله فرصة التأخير في الرد. أمال هتقوله ايه؟ الحمد لله والله كله تمام، يا رب تكون انت كويس وبخير دايما، بس شكرا. او كويس ان انت بتطمني عليك كل فترة، بتبسط جدا. فدايما رد عليه بخبر على طول. لما يقولك وحشتني جدا فتقوله وانت كمان وحشني جدا، ما تيجي نتقابل؟ لا، ما تطلبش منه طلب، لان ده معناه ان هو هيبقى عارف انك مستني اجابته بالموافقة او مستنيه يوافق على حاجة. فهتقوله ايه؟ وانت كمان وحشني جدا، نبقى نتقابل ان شاء الله، او لما ابقى فاضي ممكن ابقى اكلمك ننزل. فلما يجي هو يدور على فرصة عشان يسكت ويتأخر عليك في الرد، هو مش هيلاقي فرصة، لانك كلامك كله متقفل. ما تديلهوش ايحاء انك قاعد في الشات مستني رد او مهتم ان هو يرد، او ان في دماغك استعداد لكلام تاني. لما يقولك انت بتعمل ايه ما تقولهوش انا بعمل كذا كذا وانت، لا، لان انت ما ينفعش يبقى عندك فضول ان انت تعرف حاجة. انت عارف كده كده كل حاجة. عرفه ان انت عارف ان هو اكيد مسحول في شغله وان هو مسحول في حياته المملة، فقول له والله انا عارف ان انت اكيد مسحول في حياتك وفي شغلك، ربنا معاك طبعا. تقفيل كلام. ساعتها هو هيهتم انه يقولك لا انا بعمل كذا كذا وعملت النهاردة كذا وهعمل بكرة كذا، يبقى هو اللي بيديلك اخباره وهو اللي بيفتح كلام.